حطيت القران في story صاحبي. حمزه، شي واحد هكا لك ال compte ديالك محطوط فيه القران. مازال تصويراك. اسمحوا لينا خوتي وصافي، راه ماشي انا زعما اللي بقى بغيش نلوح لكم فيديوهات، انا راه باغي الاخوان نصور ونحط لكم فيديوهات، ولكن للضرورة احكام. الحياة راه ما فيهاش يوتيوب، راه ما كنديرش يوتيوب اصاحبي، فهمني. المهم الاخوان والاخوات، هاد الغبرة اللي كنت غابر عليكم، كنت في احدى المخيمات، كنت مؤطر في احدى المخيمات. المهم مشينا خيمنا مع الاطفال ونشطنا معاهم وضحكنا، والحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير. وتحية للاطفال اللي كانوا معايا في المخيم، الصراحة دوزنا وقت زوين، ضحكنا لعبنا نشطنا، الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير. هذا هو السبب ديال الغياب ديالي الاخوان، وسمحوا لي، راه ماشي انا اللي ما كنبغيش نبوستي لكم فيديوهات، ولكن راه كندير حويجات à part يوتيوب. يا واش مخربقين معكم خوكم المخربق، فيديو مخربق الدراري والدريات، عندنا ونعاودوا احمد. اليوم عندنا فيديو جديد ال memes، ندخلوا les pages ال memes، نرياكتيو على فيديوهات ونشوفوا شي حاجة تضحكنا وشي حاجة تنشطنا. الا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تضربوا like subscribe، ما تنساوش دوزو عندي الانستغرام الا بغيتو تهضروا معايا، بغيتو تعطيوني شي فكرة اي حاجة، انا موجود في انستغرام. وبما اننا الاخوان شحال هادي ما حطيناش فيديو، بغينا هذا الفيديو هذا نفرقعوه في les likes، نحاولوا نوصلوه ل 1500 like. قبل ما تبدا الفيديو هو ضرب like، ما نطولش عليكم الدراري والدريات، نبداو. اي هذيك راه في راس. اي وهي تقدر ديرها اي وحده في العالم، هاد اللعيبة اللي درتيها اختي نتيقوها، ولكن انت بالضبط ما غاديش نتيقوا بان ملي خشيتي الفرشيطه زعما راه ضراتك، ما يمكنش. انت راه داك الفم عندك هز حوايج اعظم من ديك الفرشيطه وما تقصحتيش، بقى الفرشيطه. دابا تزوجها بنتي ويحيد منك هاد العكس، هذا نهار عرسي. وهي شوف هاد القضية ديال العكز راه مشكل، وخصوصا الا كانت شي بنت معكازه خاي، راه كاين اللي كاع اللي كتعكز على النظافة ديالها. شحال من وحده كتدخل من الزنقة بالصباغه اللي في وجهها، بداك الحبس ال fond de teint وداك الشكل الاناناير وداك الحبس ديالها في وجهها، وكتدخل direct اخاي كتنعس بقوة العكز اللي فيها، ما كتحيدش داك الشيء من وجهها اخي. وهذا راه مشكل اخي. فاش كتلبسي احسن ما عندك في الحوايج وكتخرجي عنده وكيقول لك سيري لبسي دغيا باش نخرجوا، تجي رام كل قربى سيدي لبيك. يا سيري اخي تتقادي ولبسي ما عندك في الخريط، راه كاد المونتي. ولكن vraiment راه كاينين بعض البنات واخا كيلبسوا زعما مزيان وزعما كذا، ما عرفتش علاش كيبانوا مبهدلات اخي. واحد قرب تكون لابسه احسن ما عندها وكتبان مبهدله، واش ما كتعرفش تلبس، واش ما كتعرفش دير تناسق بين الالوان، ما عرفتش اخي. حيت هاد القضية ديال اللباس ما تعطاتش لكلشي. كتلقى دابا بنادم كيمشي يحط الزبابل ديال الفلوس في شي بوتيك وتيجيب احسن les marques وكذا، ومنين كيلبس ديك الحاجة ما كتجيش معاه. باش تعرف بان اللباس تكنيك، قوالب فيه القوالب تاع اللباس، ماشي ضروري الفلوس بزاف باش تبان واعر، فلوس قليله تقدر تخرج بها شي لعيبات زوينين. فين سافرتي هذا الصيف؟ انا اولا هذا ماشي صراحة والله زعما وكيفاش، حيت هذا الشيء وبقينا في تما كنشوفوا على انه لا يعقل بالرجوله. الاخوان الناس اللي مسافرين اللي عايشين دابا الحياة، نقصوا شوية من ستوريات، الله يرحم الوالدين، رخفوا شوية. انت راك تستمتع بالوقت ديالك، واحد مسكين راه كيتشوى. دابا تخيل معايا تكون دابا انت مثلا ساكن في فاس ولا مكناس، وعندك في مدينتك 42 حتى 43 ديال الحرارة، وانت ما مسافرش وجالس في الصالون وهاز تليفونك وكتفرج في ستوريات ديال بنادم مسافر وكيسوق jet ski بالرجوله. هاد الناس كيخليوك بانك انت تقصد اقرب حانوت وتشري شي كورده تودع الحياة. حطيت القران في story صاحبي. حمزه، شي واحد هكا لك ال compte ديالك محطوط فيه القران. ومريض وكنصور هاد الفيديو هذا، يا ربي يا ربي. دابا ال plan وما فيه هو صاحبك انت كتكون عارفو على حقيقته، عارفو بانه واحد الانسان vraiment بعيد على الدين، بعيد بعيد كل بعد. كي نهار ما عرفتش بحال اللي كيتحرك ليه الضمير ولا ما عرفتش فهمتيني، كتلقاه صادمك، كتلقاه لاوح شي ايه في شي story ولا شي حاجة كتجيك غريبة. بلاتي واحد الحاجة، انت والله بلاد درويشه وتعاونوا معايا، تعاونوا معايا. دابا بلاتي انت كساب هنا، يعني عندك الحواله ديالك. الحواله ديالي. بشحال انت كتبيع هاد الحولي؟ انا هذا عندي دوك غادي يعطوني فيه حاجة. بلاتي. تم طاه. بالرجوله نقدر نقول لك هذا السيد هذا كيمثلني. دابا كنتخيل انا مثلا لا ضربت واحد 70 عام، الا طولنا ربي في العمر وضربت ديك 70 80 عام بحال هكا، واش تبقى فيا ديك افراط في الحركة وديك الحركات اللا ارادية اللي كيخرجوا لي ملي كنكون بوحدي؟ حيت كيقول لك ما حد الانسان كيكبر ما حد كيدير هو عقله. انا هاد النظرية هادي كتنطبق عندي بالعكس، انا ما حدي تنكبر ما حدي تنزيد كتزاد الهبلة ديالي. خدمت القران ونسيت نديرو يبقى يتعاود. الو ولا كنتي مسكين حر كاع لا تنكر. هاد ال plan هذا تقريبا طرا علينا كاملين. واحد النهار شينا كنت داير القران، فقت الصباح وانا نلقى يا طب طب ودلع. وهي واحد القضية الاخوان، الناس اللي كيديروا القران يسمعوا ليه وينعسوا، هي راه plan وما بلانش. شوف القران الا غادي تطلقوا خاصك تستمع ليه، حيت داك الكلام اللي كيتقال ما خصوش يمشي هباء، داكشي اللي كيتقال راه عظيم وخاصك تستمع ليه، فهمتيني؟ البدري ديال الايفون فاش كيشوف الجو ولا زوين ديال التصاور. انا باش طيرتيني واحد الفيديو. شي راه امجن تليفون هو الايفون وبرهوش، في الوقت اللي كتبغيه يترجل معاك ما كيترجلش معاك. الا ما كانش عندك مشكل ديال ال batterie كيكون عندك المشكل ديال stockage، والا ما كانش عندك مشكل ديال stockage كيكون عندك المشكل ديال ال batterie. قاطع الهضرة انا وياها شهر وقالت لي بغيت نشوفك انا. ومن الحب ما قتل. شوف هي حلاوة التخاصيمه بين couple ما خصهاش تفوت نص ساعة، الا فاتت نص ساعة كتحماط، فهمتي؟ ما كتبقاش ديك الحلاوة ديال المخاصمه، صافي تقلق ديك نص ساعة والله يعاون، صافي المسامح كريم. درت قصيدة وقالت لي الطبيبة غادي تفقد كل ذكرياتك الزوينة. فينا هي الذكريات الزوينة؟ الذكريات الزوينة كون سمعتك تتقول يا استاذ هاد الهضرة هادي كون خرجت حتى هي بالضحك. الذكريات الزوينة هي لا عاد غادي تجي، هادشي الا جات. ما عرفتش مال بنادم صاحبي ما بقاش كيثيق بهضرتي انا كيفاش كنهضر. باللي حلمتي الملك، حلمتي كتهضر معاه ولا حلمتي غير عطاك شي حاجة؟ انا لا نعاود لكم داكشي، خصني نعاود لكم كيفاش توا. انا ناعس وحلمت بالطوموبيل وقفت، نزل الملك راكب اللور، نزل كي نزل جبد ورقة، ما قال لك لا سلام لا والو، ما قال لي لا سلام لا والو، انا ما كاين لا سلام لا والو، وما قال لي لا السلام عليكم ولا والو، انا هو ما هضر معايا وانا ما هضرت معاه. المهم كي نزل من الطوموبيل، جبد ورقة خضراء، ولكن ماشي جبدها من الجيب، جبدها من هاد الجيب هذا، جبدها من هنا. من يعطيني ديك الورقة خضراء، بانت لي فيها 14 7 11. دابا شوف نسى عليا شنو تيقول السي علال، ولكن vraiment في الغالب كيكون عندكم واحد عشيركم عايقين به، تيطلق عليكم دوك السلوكيات، فهمتي؟ تبقى يكذب عليكم، نتوما دايرين اللي خاطرو، فهمتيني؟ وكتيقوا دوك الاكاذيب ديالو. وتخيل معايا بقوة ما انت كدير ليه الخاطرة هو ماشي يبركش وتيزيد يطلق في دوك السلوكيات وكذا، وانت راه عايق به، هو راه عارف راسو تيكذب عليه وعارف هو بان انت راك عايق به، ومع ذلك كيزيد في ديك الهبلة ديالو. باش نقول لكم الا كنتي انت من هذا النوع بالرجوله please stop. صوتي باهم يوم بحياتي. Cantando jubilos, alabanzas a Dios. علاش دايما صوتك تيخون كيف اللحظات اللي كتكون محتاج ليه؟ دابا بحال دابا انا صوتي محتاج انني نصور بهذا الفيديو هذا، وصوتي دابا مدعدع. دابا انت راه يقدر يكون كيجيك صوتي عادي، ولكن انا راه من هنا بحال اللي شادني شي واحد كي فهمتيني ما مخلينيش نهضر. واحد جوج ثلاثة، يلا بسم الله بسم الله. هاد الضحك ديال العائلات زوين، فهمتي؟ بحلاوته. دابا فوقاش غادي تضحك في هاد ال plan هو خاصك تكون عايش وسط هاد ال plan، اما دابا كتشوفوا في فيديو ما غاتحسش بالحلاوه ديالو، ولكن الا كنتي عايش وسط هاد ال plan هذا غتخرب الضحك. انا في الابتدائي طالع فوق الخشبات المسرح امام 1000 شخص، ومستغرب كيف ما كان عندي في ديك الوقت رهاب اجتماعي. هاد القضية vrai، في صغري راه ما كنتش كنمرق من بنادم انايا، حتى كبرت عاد وليت شوية كنحشم من بنادم شويه، ماشي بزاف. صاحبي شرا لبسه جديده، انا مولاي السلطان، شوفوا فيه وقفوا. مولاي السلطان، ويلي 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 ويلي، مولاي السلطان، ويلي علاش تعاد مولاي السلطان؟ وما عمري الشاي انا، ولا ما عمري الشا. الواحد هو اللي يكبر بصاحبه. خي كبر بصاحبك في ما كانت الاوضاع، خصك تكبر بصاحبك، وخصوصا فاش تكون انت وياه في شي مجمع، واخا يكون هو شلابي كبر بها صاحبي، كبر بصاحبك اصاحبي، فين ما مشيتي كبر بصاحبك، وما عمر تقلب صاحبك قدام البراني، دائما صاحبك خصو يكون هو ال top، فهمتيني؟ حال قلبي في البدية كان موجة ودايزة قبل منهم. الرجل هذا الفيديو هذا كيطلع لي بزاف في الريلات، ما هو المستفاد منه؟ انا بغيت نعرف ما هو المستفاد. طريقه باش رياكت اخونا كانت زوينه، واش كانوا المزيكا زوينه، ما فهمتش اخويا انا. والمشكلة هو هذا الفيديو هذا لقى واحد الاقبال كبير. اخاي عمتك غير دير العرس، العونيات ان شاء الله على حسابي العونيات. وعيتوني هيا الجزائريات، وعيتوني بالشوف والوقوف، وعيتوني هيا بنيتي بال like وها مقواني، وبغيت لكم هيا بنيتي، وضربوني هيا ولادي ضربه بالموس، وعاودوا لي هيا ولادي بالسيف العثماني، وراني ما كنرتاح حد اختي حتى كنشوف الجزائريات بغاوني. هادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو، نتمنى بالله انه يكون عجبكم، ضحكتوا استمتعتوا معنا واحد شويه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تضربوا like، subscribe، ما تنساوش دوزوا عند الانستغرام الا بغيتو تهضروا معايا، بغيتو تعطيوني شي فكرة اي حاجه، انا موجود في انستغرام. وشكرا لاي واحد كيكمل الفيديو حتى الاخر، وشكرا للناس اللي جاو عندي الانستغرام قالوا لي علاش مابقيتش كتلوح فيديوهات وكذا وليبات. انا خلت، احنا رجعنا، حنا نبداو نبوستيو فيديوهات، واعتذر منكم الاخوان على الغبرة ديالي، وان شاء الله باقيين جايين فيديوهات زوينين. نحاولوا هذا الفيديو نوصلوه ل 1500 like. ما طولش عليكم الدراري والدريات، نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.